اغنيه ام كلثوم يا ليله العيد، يعني هي دي اكتر اغنيه بتحسسنا بالعيد بجد، فلو ما سمعناهاش ما تحس ان العيد ما وصلش، ما جاش لسه. بتاعت صفاء الصعود بتاعت اهلا بالعيد، لقيت فرحه بتاعت صفاء بالصعود، بتحسسنا كده باجواء الفرحه بقى، والحمد لله احنا خلصنا رمضان على خير، فبنحس بقى بالعيد بقى وكل حاجه بتبقى حلوه. اكيد اغنيه ام كلثوم يعني بتاعت يا ليله العيد، اغنيه مقدسه يعني، هي مرتبطه معانا دايما بالعيد، سواء عيد صغير او عيد كبير دايما الاغنيه دي لها رونق، وخصوصا برضه عشان الست لها مقام كبير يعني. العيد فرحه ويا ليله العيد، الاغنيه بتاعت ام كلثوم اللي هي ليله العيد، يعني دي من واحنا صغيرين دي كانت اكتر، هي وبتاعت صفاء ابو السعود، دول بس اللي بيحسسوني بالعيد.